السلام عليكم الإخوان. اليوم غادي نحاول نصايب شي أيقونة بحال هادي. نمشيو للفوتوشوب. نديرو نيو، ناخدو مثلا 1000 على 1000. نجي لهنا ناخد هادي، نضغط على الشيفت ونجليسي بلا السوري. نكليكي عليها، ندير ليها ريسايز لاير. نحاول نجيبها نسونطريها، نكليكي عليها ونكليكي على الأخرى ونختار هاد التول. من بعد نجي لهادي نكليكي هنا ونكليكي هنا باش تولي في السونتر. نحاول نقلب هادي بالبيكسل. الا ما عندكش هادي كتكليكي على كنترول اير بحال هكا، كنترول اير وتبان عاوتاني. نجي لهنا نجيب هذا حتى للنص 500 وهذا حتى ل500. هذا الدور ديالو ها كي يعاوننا باش نسيليكسيونيو داكشي. نجي لهاد السيليكسيون تول، من بعد هو الدور ديال الشي كيبدا يسنابي عليها. من بعد نكليكي على كنترول جي، سيبريمي هادي، كنترول جي، كنترول دي، من بعد نسيبريمي هادي ونسيبريمي هادي. حنا خدينا هادي اللي بغينا، ها هي نخدمو عليها. ناخدو هاد التحتانية تا هي، كنترول جي صافي ونطفي هادي. من بعد باش نحيد هادو نكليكي على كنترول اش، نجي للموف تول نكليكي على الفوقانية مثلا ونطلع شوية لفوق. نكليكي على هادي باش نبدل لها اللون ديالها. نجي لهاد السطر نكليكي عليها، نكليكي على هاد الاخرى تا هي ونكليكي هنا باش نسيليكسيونيها. كنكليكي على كنترول ونكليكي في وسط هاد الايقونه باش تولي مسيليكسيونيه. من بعد كنترول جي باش نحيد السيليكسيون، كنترول دي. نجي لهاد الفوقانيه ندير لها كنترول جي باش ندير لها كوبي ديالها. نجي لهاد التحتانيه ديالها ونكليكي على كنترول ونكليكي عليها ونبدل ليها اللون بلون اخف من هاد التحتاني. نضغط على اكس باش نافيغي ما بين هاد الجوج، اكس باش نافيغي ما بيناتهم، كنترول تي. من بعد نجي لهادي ولا سواء نكليكي عليها ولا كنترول ولا في ونطلع بها شويه للفوق بحال هكا. من بعد نجي صايب هادي، ندير بعدا اللون الابيض. بعد ناخد مثلا هادي ولا هادي مثلا، ولا ناخد هادي نيتو ندير لها كنترول جي كوبي ديالها، كنترول ونكليكي عليها جي باش نمشي لهاد السطر نصبغها بالابيض. ندير كنترول دي باش نحيد السيليكسيون. من بعد نجي لهاد الموف تول ونهبط بهادي واحد شويه بحال هكا مثلا. ناخد هاد الاريز تول، نجي لهنا نختار هادي للسوفت. من بعد نصغر السايز واحد شويه، نمسح هادي مثلا حتى لهنا
بصح هادي تا هي. نتبع شويه. المهم الدور ديال هاد الايقونات اللي كنصايبها انا باش تولف سميتو كيفاش تخدم بهاد لي تول. اما انت راه تقدر تصايب شي ايقونه احسن من هادي. المهم باش تولف كيفاش تخدم بهاد لي تول وصافي. كوليت كتبان. من بعد نجي نصايب الجهه التحتانيه. باش تولي تزومي بالسوري خصك تجي لهنا الفايل، الايديشن، كتجي الايديت، كتجي البريفرنس، كتجي الجينيرال ولا كنترول كا، كتجي لهنا وكدير زوم ويد سكرول ويل. هادي كتخليك تولي تزومي بلا السوري، ديك الموليت الصغير الوسطاني ديال السوري. اوكي. من بعد باش تنافيغي في وسط سميتو كتضغط على اسباس وكتولي تنافيغي في وسط ليكرون اسباس، وكتبدا تكليكي بلا السوري وتدراغ. من بعد هادي باش نسيليكسيوني هادي كنكليكي على كونترول ونكليكي عليها بالسوري. من بعد ندير لها دوبليكيت 3 المرات، نجي الفوقانية ندير لها كونترول تي، نصغر واحد شوية، نصغرها حتى لهنا، ونكليكي على كونترول باش نمودي كونترول بليس شيفت باش نموديفي ليها السايز ديالها واحد شوية بحال هكا. نضغط على اوكي. من بعد نجي لتحت منها نفس الطريقة كونترول تي، نصغر واحد شوية، نصغر واحد شوية، نضغط على اوكي. نجي لتحتاني نفس الطريقة كونترول تي، نصغر واحد شوية، وغادي نساليت مع هادو. من بعد ناخد هادي هاد الفوقانية ندير ليها، ناخد هاد 3 الفوقانيين ندير لها كونترول جي. اول حاجة نقدر ندير لها كونترول جي، ندير لها كونترول تي، من بعد ندير لها فليب اوريزونتال باش تولي مقلوبة، ونكليكي على شيفت بلاس شيفت بلس السوري باش نحركها في نفس الاتجاه تقريبا بحال هكا، ونضغط على اوكي. من بعد نجي لهادي وهادي نديرها من نفس الطريقة كونترول جي، نجيبهم ناخد التحتانيين اللي تحت منهم نديرلهم كونترول تي، نفس الطريقة فليب اوريزونتال، من بعد نحركهم تيولوا في نفس بحال هكا، نضغط على اوكي. بعد هاد الفوقانية ندير لها كونترول جي، ندير لها كونترول تي، نصغرها واحد شوية، نحاول نخرجها حتى واحد شوية هنا بحال هكا، واحد شوية. اوكي. من بعد نجي لهادي نكليكي كونترول نكليكي على هادي الفوقانية، من بعد ندير لها كونترول جي ندير لها دوبليكيت ديالها، نجي لتحتاني هاد اللي تحت منا ونصبغ كونترول ونكليكي عليها ونصبغها بالكحل باش ندير لها بحال الشكل ديال الشادو ديالها. نضغط على في ولا نجي لهاد الموف تول وندير كونترول دي بعدا هي الاولى، واخا ما تصبغاش غندير شي مشكل نعاود نكليكي عليها ونكليكي على جي، من بعد نصبغها ندير كونترول دي.
نجي لهادي ندير ليها بيفل اند اون باس، ندير اوكي. خدام هاد التحتاني باش يولي يبان داكشي مزيان. من بعد نجي لتحت منا نفس الطريقة، كونترول جي، من بعد نسيليكسيونيها نصبغها بالكحل، من بعد كونترول تي، ومن بعد في ونهبطوها شوية نفس الطريقة لهاد التحتانية. كونترول جي باش ندير منها كوبي ديالها، نمشي للكوبي التحتانية، نضغط على كونترول ونكليكي على الايقونة، نكليكي على جي باش نمشي لداك السطر، نكليكي عليها، من بعد كونترول دي، من بعد في ونهبط واحد شوية. انا ساليت نجي لهاد الفاصلة، نقدر ناخد هاد الكحل وهذا لان هاد الجوج كيتبعوا جوج منا، وندير ليهم كونترول جي، ومن بعد ندير ليهم كونترول تي، ومن بعد ندير ليهم فليب اوريزونتال، من بعد نكليكي على شيفت في الكلافي ونجلسيهم حتى لهنا ونضغط على اوكي. نحاول نجيبهم لتحت كاملة باش يبانو بهاد الطريقة. هادي تجي تحت من ديالها وهادي تحت من ديالها، من بعد هادي نقدر نطلعها شوية تولي بحال الأخرى كذلك بحال هكا. من بعد نكليكي على هادي وندير لها كونترول جي، نمشي لكوبي تحتانية ونكليكي على جي ونكليكي عليها كونترول تي، من بعد في، من بعد نهبط ب لي توش ديال الكلافي بحال هكا. من بعد نمشي لهادي الفوقانية ندير ليها بيفل ان اون باس، ندير هادي ان باس اوكي. الاخرى حتى هي كونترول، نجي هنا دوبل كليك على اللي في، ونجي هنا البيفل اند ان باس، ندير لهنا ان باس اوكي. من بعد ناخد هادي نجي لتحت كامل، لان انا كنحاول نصايب هاد الشكل ديال هاد الايقونه. دابا غنصايب هاد الشكل هذا اللي في التحت، كليكي على اخر وحده ونكليكي هنا نجليسي، نحاول نبدل الكولور ولا ناخدو من هنا، ناخد هذا نحاول نكليكي السايز، من بعد كونترول، من بعد جي صبغة، كونترول دي، من بعد نمشي للام ديال السيليكسيون، من بعد نسيليكسيوني هاد الفاصل اللي ما باغي اللي جاي في الوسط، من بعد نسوبريميه كونترول دي. نقدر الفوقانيين نطلع بهم واحد شويه بحال هكا، من بعد هادي ندير ليها بيفل نخليها من بعد، خليتها من بعد بان ناخدها هي هاد الثلاثه، يعني هادو كلهم هادي وهاد هادي وهادي، وندير ليهم كونفيرت تو سمارت اوبجيكت، وناخد هادو تاهما الثلاثه نفس الطريقه كونفيرت تو سمارت اوبجيكت، من بعد نطبق عليهم هاديك البيفل، ندير اوكي. نمشي لهاد الاخرى حتى هي وندير ليها البيفل، من بعد اوكي. من بعد ناخدو تكست، يعني نصايبو التكست ديالنا، ناخدو مثلا جوج، نكتبو جوج، نختار الخط مثلا هاد الخط مزيان اللي انا مناسب، نبدل ليها اللون الابيض، نضغط على اوكي.
من بعد نضغط على نجيب هادي هنا نجيبها هنا، نحاول نكبر الرقم شوية. تقريبا بحال هكا. نجي ناخد منها كوبي، كونترول جي، نكليكي على شيفت ونجليسي، نجي نحاول نجيبها الفوق ديال هادي، من بعد نجي لهادي ندير لها كونفيرت ريسايز ريسايز لاير، من بعد ندير لها كونترول تي، من بعد نحاول نصغر واحد شوية، نحاول ندير لها بحال هكا موديفي واحد شوية. اوكي، من بعد نمشي لهاد الاخرى ندير لها كونترول تي، نحاول نجيبها نهبط واحد شوية باش يكون الفرق بيناتهم بحال هادي طالع واحد شوية. من بعد ندير لهم حاولت هادي ندير ليها ريسايز تايب، من بعد ندير ليهم كوبي بجوج، هادي وهادي كونترول جي، نحاول نجيبهم هنا لتحت، نجيبهم هنا كل وحدة نجيبها حدا الأخرى ديالها. نطفي هادي نجي لهادي ندير ليها بحال هكا مثلا، ولا بحال هكا سوفت لايت. بعد نخدم هادي نفس الطريقة لهادي نديرها في السوفت لايت كيف ما كتشوفوا. من بعد نجي لهادي ونسيبريمي هاد الفاصل اللي ما باغيش، ندير سيليكسيون، بعد سيليكسيون مثلا بحال هكا، ونسيبريمي، نجي لهاد الأخرى تاهي ونسيبريمي وندير كونترول تي. من بعد نجي ناخد مثلا هادي ناخد منها كنترول ام، من بعد ناخد ولا ناخد هاد الاخرى، ناخد هادي حسن، نطفي هادي، نجي ناخد من هادي هاد سيليكسيوني هاد الفاس، كنترول دي، من بعد نجي ندير تقريبا بحال هكا، من بعد ندير كنترول جي، نطفي هادي نجي لهادي سيبريمي هاد الابيض، سيبريمي هاد الابيض، ندير كنترول دي، من بعد عفوا من بعد ندير كنترول جي لهادي، من بعد ندير كنترول دي، من بعد ندير ليها فليب اوريزونتال، من بعد نكليكي على الشيفت ونجلسيها شويه نضغط اوكي، من بعد نكليكي عليهم بجوج وندير ليهم ميرج لاير يعني باش يتفيزيوناو بجوج، من بعد نضغط على في نجيبها لهنا، نجيب هادي لهنا وندير لها كونترول دي باش نصغرها شويه بحال هكا، كنضغط على الشيفت ونصغر بحال ما هكا اوكي. نجي لهنا ناخد هادي نحاول نطلعها كلها الفوق تكون الطوب ديال كلشي، من بعد نجي لهاد الجوج اللي تحت منها ناخد هادي وندير اللون الكحل،
من بعد نصايب دائرة، نضغط على الشيفت نصايب دائرة، نجي هنا ندير ليها ريسايز لاير، من بعد نضغط على في، نجي ناخد هادي هنا تقريبا بحال هكا تقريبا، ندير شيفت وندير يا ربي الت بليس شيفت باش ندير منها كوبي بحال هكا، كليك على هادي ونحاول نهبط واحد شوية، من بعد هادي نكليك كونترول اي ولا باش تبان لكم، تجي هنا نجي لهنا كونترول اي يعني الهيو اند ساتوريشن، من بعد نبدل ليها الهيو اند ساتوريشن ديالها بحال هكا، حاجة بحال هكا مثلا، من بعد ندير ليها دروب شادو، ندير ليها الانر شادو، من بعد ندير اوكي، من بعد نجي لهادو نفس الطريقة تما ندير دروب شادو اوكي، نفس الطريقة لهاد الاخرى حتى هي دروب شادو اوكي، من بعد نسيليكسيونهم بثلاثة اسباس، من بعد نكليكي على الت باش ندير منهم كوبي، ونكليكي على الشيفت باش نديرها في نفس الخط، نجلسي حتى لهنا نفس البوزيسيون، من بعد نرجع لهادو باش نديرو في نفس البوزيسيون تقريبا واحد شوية تقريبا بحال هكا، من بعد نحاول نفيني هاد التحتانيين، نرجع مثلا لهادي نحاول نفينيها دابا، من بعد نقدر ندير ليها نقدر نكليكي هنا نزيد واحد اللاير خاوية، من بعد نقدر ندير نجي هنا ندير سيليكسيون باش نفيني هاد الفاس، نكليكي على الجي ونصبغو بالكحل، نحاول نكبر هاد السيليكسيون باش يولي احسن، نجي كونترول تي بحال هكا تقريبا شي حاجة بحال هكا، هاد لاخر تا هو كونترول في، من بعد نمشي لهذا ناخد سيليكسيون تول سيبريمي داكشي اللي خارج، عاد نقدر ندير هادي وهادي لانهم بجوجهم نفس اللاير، لا ناخد هادي وهادي نفس اللاير وندير ليهم convert smart object نفس الطريقة، هادي وهادي convert smart object، هادي وهادي convert to smart object باش يوليو واحد، نفس الطريقة نعملها مع هادي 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 وهادي convert to smart object، هادي وهادي ديالها والطل ديالها عندهم convert to smart object، هادي نفس الطريقة، نرجع لهادي وندير ليها دروب شادو، نحاول نكليكي عليه نكبر الديستانس واحد شوية بحال هكا، ندير ليه واحد شوية ندير اوكي، ندير دروب شادو تا هو كلهم دام تقريبا دروب شادو، هادشي راه كتحاول تمرن عليه حتى من بعد كيولي يجيك داكشي راه بسيط ماشي شي حاجة صعيبة، الإنسان راه المرة الأولى ومن بعد ندير دروب شادو
المهم أنا الهدف من هادشي اللي كندير هو باش بنادم سميتو كتمشي دقة دقة تتعلم لهادشي وصافي. والطريقة باش تصايب مثلا نادر مش نفس الطريقة باش غتصايبها انت، لأن الناس كيختلفو في التفكير ديالهم. تقدر تكون عندك شي طريقة أحسن مني، مثلا أنا ماشي كيف شتينا مثلا أنا صايبت هاد الفاس بعد كنرجع نصايب هاد الفاس، تقدر تصايب هاد الفاس ودير ليه كوبي هذا ومن بعد دير ليه فليب تقلبو لهاد الفاس وانت مهاني. المهم راه الطريقة ديال التفكير ديال البشر كتختلف. تقريبا أنا نسيت من هادي، من بعد كاينة عندي هادي هي هادي مثلا نجيب هادي ندخلها عندي. لاحظوا معايا في هاد القضية مزيان ملي وقعت لي هاد المشكل. لاحظوا معايا أنا كنجيبها باش ندخلها لهنا وما كتبغيش تدخل، مكتعطيش مكتجيش. المشكل شنو هو أن هادو إلا جينا هنا لإيماج وجينا هنا للمود غنلقاوها في الإر بي جي كولور، الأخرى لا. الأخرى إلا مشينا ليها شتيها هي مكتوبة هنا إندكس، إلا جينا للتايب إيماج مود غنلقاوه في الإندكس كولور، نحولوه لإر بي جي من بعد غيجي يدخل هنا. دابا غيتعرف على هاد الفاصل، من بعد نضغط على كونترول دي، من بعد نكبرها. نحاول ديما نضغط على شيفت في الكلافي ملي كنكبر باش نحافظ على الحجم ديال التكبير. هاد اوكي. نحاول نحيد هاد الباك جراوند ما عجبنيش مثلا، غنجي لهادي وهنا مثلا نديرها في 60. هاد التوليرونس باش ما صغرتيه كياخدها لون واحد، مثلا درت مثلا واحد غيختارها شي حاجة صغيرة، مثلا درت ليه 10 يعني مثلا غياخد تدرج مثلا كبر في سميتو مثلا نديرها 60. من بعد سوبريمي، من بعد كونترول دي نقدر نمسح هادي اللي هنا، ولا نقدر نضغط على ام سيليكسيون ونسيبريميها كونترول دي. وانا حصلت على هاديك الايقونة بحال هكا. مثلا بغيت نحيد هاد الازرار كيف قلت لكم في الفيديو القديم، الا بغيت نظهرها هادي بوحدها كنكليكي على الت ونكليكي على هاد العوينه كيف كتشوفوا باقي لي هاد هنا هاد الفاس ندير هنا باش نسيبريميه. هادشي سيبريمي كله باش نحيد هادو مثلا ساهله. كاين هاد اللعيبه هي دايره بحال سبارادرا، كتكليكي عليها تجي مثلا تكبرها هنا تجي على الحساب وتكليكي بحال هكا. ماشي عفوا سبارادرا. من بعد كاين شي مشكل حيت المشكله عندي هو انني باقي مسيليكسيوني في هاد الزون. ديما لاحظوا هاد القضيه الا كان عندك سيليكسيون راه كيولي تخدمها في هاد الفاس، يعني ندير كونترول دي باش نحيد سيليكسيون من بعد نكليكي على هادي هي مشات نفس الطريقه هادي هي مشات. ناخذ مثلا هاد الفاس كامل ندير منه كونترول جي باش ندير له كوبي ونضغط على في ونجيبو مثلا نطلع بيه الفوق وكيطلع ندير ليه بحال هكا بالسوري مع بليس شيت باش يطلع بنفس الفاس. من بعد نبين كلشي. بهاد الطريقة نكون نساليت الأيقونة ديالي. وانتما تقدروا تزيدوا هاد شي حاجة أحسن من هادي، المهم أنا على الفكرة توصلوا صافي. أول حاجة ندير هاد الجوج نديرهم نفس لاير يعني ميرج لاير.
كنترول اي، مثلا ما عجبكش اللون ولا شي حاجه كدير كنترول او، تبدل اللون اللي عجبك نتاوما، يعني هذا ولا هذا على حسب اللون اللي بغيتو نتوما. وهادشي اللي كاين اليوم، كنتمنى انك تشترك معايا في القناه. شكرا.